كرة فالو، فالو بيلعبها داخل المنطقة، دي خطيرة، دي خطيرة، جول! هدف أول لمصلحة شباب الساحل. أندرو إيكيفي عم بيسجل الهدف الأول بعد كرة أمامية راحت لعند ريتشارد بافور، من ريتشارد لأندرو إيكيفي، وإيكيفي عم يفتتح التسجيل. 1-0 لشباب الساحل.